أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس والشمس وضحاها وضحاها والقمر والقمر إذا تلاها إذا تلاها والنهار والنهار إذا جلاها إذا جلاها والليل والليل إذا يغشاها إذا يغشاها والسماء والسماء وما بناها وما بناها والأرض والأرض وما طحاها وما طحاها ونفس ونفس وما سواها وما سواها فألهمها فألهمها فجورها فجورها وتقواها. وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس